مساء الخير، مساء النور. الصوت مسموع؟ شكرا جزيلا. Alors, il est 19 heures. مساء الخير، مساء النور، أسعد الله أوقاتكم بكل خير مشاهدينا الكرام ومتتبعين الأفاضل عبر قناة مغرب الضفتين. تحية طيبة لكم أينما كنتم داخل المغرب وخارج المغرب، ومرحبا بكم في هذا اللقاء المباشر في حلقة جديدة من سلسلة الندوات الرمضانية الصحية التي ينظمها الائتلاف الجمعوي لتنمية المغرب الشرقي لو كادر اورينتال اوروب بمناسبة شهر رمضان الأبرك، عاده الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. ندوة اليوم حول موضوع التغذية المجزية للمتمدرسين، ماذا يجب تناوله قبل وخلال الامتحان. Nutrition des étudiants pendant les examens, que doit-on manger avant et pendant les examens. رفقة ضيفة الحلقة الدكتورة مريم الوهلي، دكتورة في البيولوجيا الجزئية والخلوية، تخصص علم الدماغ، ومهندسة الدولة في الصناعة والسلامة الغذائية، ومؤطرة في علم التغذية. مساء الخير دكتورة مريم، وأهلا وسهلا بك معنا على قناة مغرب الضفتين، وشكرا مرة أخرى على قبولك الدعوة، ورمضان كريم لك وعليك وعلى ذويك. أهلا وسهلا دكتورة. اهلا وسهلا، مساء النور سي عبد الخالق، مساء النور للجنود الخفاء اللي سهرين على هذا الويبينار. تسليم عليهم كاملين وشكرا للدعوه، لانكم بالعكس انا ولفتكم وكل فرح انني ندير معكم هذا الويبينار ان شاء الله، ويا رب يكون كل استفاده للجميع. اللهم امين. إذن شكرا جزيلا. Alors, je disais que bienvenue dans sa série de webinaires organisée par le cadre oriental Europe, où le cadre oriental Europe vous invite à de nouveau à une conférence débat, cette fois-ci sous le thème de nutrition des étudiants, que doit-on manger avant et pendant les examens, avec Dr Mariam Alouheli, docteur en neurosciences et ingénieure en agroalimentaire, formatrice et conférencière en nutrition et en sciences des aliments. إذا دكتورة مريم، الكل كيعرف رحنا على أبواب الامتحانات، يعني جميع التلاميذ ولا الطلاب في خلال هذه الفترة ديال الامتحانات كيبذلوا واحد الجهد مضاعف، لأن الهاجس ديالهم الوحيد وهو أكيد الحصول على أعلى الدرجات في الامتحانات وبالتالي النجاح. هذا كيتطلب أكيد واحد تعزيز صحة الجسم واتباع نمط حياة صحي متوازن، بالخصوص في الجانب التغذية. مجموعة من الأطباء، خصوصا أطباء التغذية، يأكدوا أنه تناول أنواع معينة من الأطعمة خلال فترة الامتحانات يمكن أنه يزيد من اليقظة ويعزز الاحتفاظ بالذاكرة عند الطلاب، وهذا كذلك كيعزز لهم واحد مستويات الطاقة أيضا. وكذلك من جهة أخرى هذه نشوفوا معها كذلك كاين واحد العديد من الأطعمة اللي كتعتبر غير مفيدة واللي خص الإنسان يتجنبها ويتفاداها، لأنها تعود بواحد السلبية وتكون سيئة للدماغ في هذه الفترة اللي أنه الطالب محتاج الكثير من التركيز. إذن je disais bientôt le bac, le brevet, les partiels, et avec eux les révisions bien sûr, le surmenage et surtout un stress grandissant. Pour bien se préparer aux examens, nous accueillons aujourd'hui Dr Mariam Louheli qui va vous dire tout simplement tout ce qu'il faut savoir sur les aliments à privilégier afin d'être au meilleur de votre forme physique et intellectuelle du jour J. Des conseils de bon sens pour vous aider à garder vos performances intellectuelles au top niveau. C'est ce qu'on va voir avec notre invité. دكتورة مريم، إذن على بركة الله، شنو من الأساسيات التربية السليمة والصحية عند الطلاب بالخصوص في فترة الامتحانات؟ Quels sont les fondamentaux de la nutrition chez les étudiants pendant les examens؟ تفضلي دكتورة.
الوغ سي عبد الخالق، ملي تنهضروا على لي زيكزامان وشنو خصنا ناكلوا باش يكون عندنا التركيز قوي وباش يكون عندنا واحد المردوديه مزيانه في الامتحان، هذا ما تيجيش بين ليله ونهار. ما غاديش نكذب عليكم وغنقول بان هذا الطالب ولا هذا التلميذ غادي ياخذ في هذاك لو جور جي هذه الماكله وغادي يكون التركيز ديالو جيد. لا، لان ملي تنخدموا على التركيز تنخدموا ليه على لون تيرم، يعني تنخدموا تنهيئوا الجسم واحد المده عاد تنقدروا يعني نستقبلوا هذوك الاجواء تاع الامتحانات بصحه جيده بتركيز قوي بذاكره قويه. دونك ملي غادي نهضروا على شنو هما الحاجيات ديال الطالب ولا التلميذ، انا غادي نركز يعني على كيفاش نهيئوا الجسم ديالنا والدماغ ديالنا والتركيز ديالنا في هذا اليوم هذا اللي قلتو نتوما لو جور جي ديال لي زيكزام. شنو هما الحوايج اللي خصنا نعرفوا؟ تبارك الله السي سعيدي بروفيسور سي سعيدي راه هضر المره اللي فاتت على بزاف المسائل، منها النوم، منها الرياضه، منها لا شارج كوغنيتيف، وانا ما غاديش نطرق على هذا الشيء لانه يقدر نقول لهم سيروا الويبينار ديال سي سعيدي، عطى بوكو دو ديتاي تبارك الله عليه. انا غادي نخص يعني هذا الويبينار غير للتغذيه. دونك اول حاجه خصنا نعرفوا شحال خصنا ناكلوا، خصنا نعرفوا واش انا تناكل كافي، واش هذاك الطالب تياكل كافي، واش هذاك التلميذ تياكل كافي. دونك تهضروا على الانرجي، على الطاقه، لان الاغلبيه ديال الطلبه وديال التلاميذ يعني في واحد جو في واحد لا بيريود اللي تيبغيو يديروا فيها بزاف د الحوايج، تيكونوا نشيطين الحمد لله الصحه ديالهم جيده. دونك لو بوزوان انرجيتيك ديالهم تيكون كثير، سورتو الا كانوا تيديروا تيتحركوا، كانوا تيديروا سبور. لربما كان تهضروا دابا مثلا الا هضرنا على كلاس بريباراتوار، الطلبه ديال كلاس بريباراتوار عندهم واحد الاجهاد لان كل نهار تيديروا بعض التمارين بعض يعني ربما تهيئ التمرين الدرس او لا مثلا هذيك الحصه تطلب منه مجهود كبير. دونك هنا خاصو يعرف شحال خاصو ياخذ من كيلو كالوري من سعره حراريه في اليوم. دونك خاصنا نفرقوا بين بنت ودري، لان الدري ماشي هو البنت، والدري يحتاج الى سعرات حراريه اكثر من البنت، وهذه اول نقطه. دونك شحال خاص ياخذ الدري؟ نفرقوا الدري اللي تيدير سبور اللي ما تيديرش سبور، داكوغ، نقولوا بان هذا الدري كل نهار تيدير التمارين ديالو، كل نهار تيوجد اكسترا. دونك خاصو تقريبا 2400 كيلو كالوري، يعني 2400 كيلو كالوري، اللي تقدر تمشي حتى 3000 سعره حراريه على حسب كما قلت لكم. الا كان تيدير عنده واحد اللياقه بدنيه، تيدير سبور، تيدير مثلا تيشتغل، لان كاينين الطلبه دابا تيشتغلوا او ميم طون تيخدموا. دونك هادو مثلا كلاسيون في الخانه خاصهم ياخذوا 3000 كيلو كالوري الحد الاقصى، داكوغ. والناس اللي مثلا هذاك الطالب ما عندوش واحد الاجهاد بزاف على خارج البيت او لا خارج الظروف ديالو، خاصو يكتفي ب 2400 كيلو كالوري. دونك النساء خاصهم ياخذوا 1800 كيلو كالوري الا كانت هذيك لافي سيدونتير او هذيك ليتيديون سيدونتير، يعني ما تتحركش بزاف وتتبريباري تدير واحد الاجهاد، لان خصنا نعرفوا بان الدماغ حتى هو تيكونسومي الطاقه تاع الجسم. ربما هو تيكونسومي يعني اكثر عضو تيكونسومي الطاقه لنا هو الدماغ، لان في حاله الركو يعني ملي تيكون ما تيشتغلش تطلب منا 20% من الطاقه او من الحاجيات اللي تناكلوا في هذيك الماكله. دونك هذا البورسونتاج سي انورم. دونك خاصنا نديروه بعين الاعتبار ملي تنكونوا الطلاب. راه حنايا تنخدموا لي نورون ديالنا، تنخدموا الاعصاب ديالنا. دونك ماشي في حاله روبو، السيرفو ماشي في حاله روبو. دونك هنا خصنا نعطيوه الطاقه ونبيو الحاجيات ديالو بطبيعه الحال، ما نساوش الجسم الاخر، لان الدماغ ماشي عضو يعني ما مرتبطش بالجسم، لا بالعكس راه تيخدموا اون هارموني. الدماغ، الجهاز الهضمي، لو كور اكسيتيرا تيخدموا اون هارموني. دونك بالنسبه للفتيات او الطالبات ياخذوا 1800 كيلو كالوري. الا كانت تدير تحرك تخدم اكوتي تاخذ حتى 2200 كيلو كالوري. ولكن الا كان هاد الاشخاص او هاد الطلاب سواء طالبات او طلبه الا كان عندهم وزن زائد، اوكي، الا كان عندهم وزن زائد هاد السعرات الحراريه ما تنطبقش عليهم. ملي تنهضروا مثلا على 1800 كيلو كالوري او السعره الحراريه اللي غتاكلها هاد الفتاه او هاد الطالبه، الا كانت غليظه او لا اون سوربوا خاصها تنقص واحد 200 سعره حراريه حتى 300 سعره حراريه. دونك تيولي عندها تقريبا واحد 1500 كيلو كالوري او ليو ديال 1800 كيلو كالوري. خاصها تقاد الجسم ديالها، خاصها تحيد من هذاك لو سوربوا والوزن الزائد. وبزاف الناس نشوفوا دابا الطالبات والطلبه عندهم وزن زائد لان بحكم ما تيتحركوش بزاف. هذا الكونفينمون هذا زاد ان الطلبه ما بقاوش يتحركوا اكثر، ولات عندهم اون في سيدونتير. دونك الوزن الزائد كان يعني
يعني مجموعه العوامل اللي تخلي الوزن الزائد، ولكن من بينها لا بانديمي حتى هي. دونك نقصوا من السعرات الحراريه، وهذه هي لا باز اللي نعتمدوا عليها. هادشي اللي قلت لكم. هاد السعرات الحراريه تيلبيوها بزاف الاطعمه. وحنا تكلمنا باقي تنعقل، تكلمنا على الويبينار اللي تكلمنا فيه على الحاجيات ديال الناس اللي كبار. هضرنا على البروتينات، لي ماكرو نيوتريمون، هضرنا على البروتينات، هضرنا على السكريات، هضرنا على الدهنيات، هضرنا على الماء. الوغ خاصنا نعرفوا ملي تنكونوا اننا تنخدموا او لا تنقراو، اكثر حاجه سوليسيتي ولا مطلوبه عندنا هي الطاقه، ولكن ديك الطاقه تكون سريعه، ما تكونش ما تاخذش الوقت باش تلبي الحاجيات ديالنا ولا حاجيات الدماغ. دونك تنهضروا على السكريات. ربما عند الناس الكبار سبقنا البروتينات، ولكن دابا غنسبق السكريات عند الطلبه والطالبات، لان مهم هذه النقطه خصنا نعرفوها، بان السكريات هي احسن سورس للطاقه عند الدماغ. هو لان كاع لي زاليمون بروتينات دهنيات سكريات تعطي الطاقه، لان 1 غرام ديال الدهنيات تعطينا 9 سعرات حراريه، 1 غرام ديال البروتينات يعطينا 4 ديال الكيلو كالوري، 1 غرام ديال السكريات يعطينا 4 كيلو كالوري. ولكن الدماغ يعني كحاله خاصه في الجسم يعتمد بالاكثر على الجلوكوز او لا على نوع السكريات. من الاحسن يكون بطيء، ما خصوش يكون سريع، لانه كونترير الا خدينا السكريات السريعه اول حاجه دغيا تتحرق، ثاني حاجه تتحرق لنا لي نورون، تقدر تكون مسببات ان لي نورون ولا الاعصاب ديالنا ما تيخدموش كوريكتومون، دونك ما تيكونش عندنا واحد المردوديه مزيانه. دونك المهم هو اننا نعتمدوا على سكريات بطيئه اللي ما تطلعش لنا نسبه السكر دغيا في الدم. انا غادي نعطي بعض الامثله ونرافقها بالالياف الغذائيه. علاش؟ لان الالياف الغذائيه كسوا اللي كانت في الخضر، كانت مثلا في الحبوب، كانت في القطاني، كانت في الفواكه، هذه الالياف اذا بقات يعني كيف ما يعني خلقها الله وطيبناها بالطريقه الصحيحه تتحد من السرعه ديال الطلوع تاع السكر في الدم، وما تتخليش باغ لا سويت يعني تكون عندي واحد النسبه او ارتفاع في نسبه الانسولين في الدم. لان ملي ترتفع نسبه الانسولين تيعطينا عيا باغ لا سويت ما كنقدروش نخدموا، تيكون عندنا بالعكس يعني الذاكره تكون ضعيفه بزاف، تيكون عندنا واحد الارهاق واحد الاجهاد. دونك مهم هذه النقطه هذه نسطروا عليها ونعرفوا بان السكريات البطيئه هي اللي خاصها ياكلوها الطلبه والطالبات. غادي تقول يا الزبيب، غادي تقول التمر، غادي تقول الشريحه. الوغ ملي تنهضر على السكريات تنهضر على السكريات ذات المؤشر السكري البطيء وليس السريع ولا المرتفع. لان ملي تنهضروا على التمر تنهضروا على الزبيب، تنهضروا كذلك على الشريحه، المؤشر تاع السكر فيها مرتفع جدا، خصوصا الشريحه يعني المستوى تاع السكر مرتفع، تقدر ترفع لنا السكر في الدم دغيا. دونك هنا خاصنا نعتمدوا على السكر اللي تيجي من الحبوب الكامله، مثلا الخبز كامل، داكور، فواكه جافه، تنهضر على اللوز، على كركاع، هادو تيحتويو على السكريات. وبالعكس واحد النوع تاع السكريات اللي مهم تسمى الانوزيتول، مهم جدا هذا النوع تاع السكريات خصوصا عند الطالبات وعند الفتيات. دونك خاصنا ناخذوا هاد الانواع تاع المكسرات وليس المكسرات ذات المؤشر السكري المرتفع، لان سواء الا خديناهم ما عنديش مشكل، الا ما كانش عندي اختيار اوكي، ما كانش عندي مثلا الكركاع، ما كانش عندي مثلا كاوكاو واللوز اكسترا، وكان عندي مثلا الخيار اما ناكل حاجه ماشي صحيه وحاجه صحيه، تفضل ان ياخذ هذا الشخص زبيب او لا تمر، ولكن ما خصش الاكثار فيه، لان تعطينا عياء، تعطينا ارهاق، وتيحيد لنا الشهيه وما تبقاش الشهيه عند الطلبه كيف ما خصها تكون. داكوغ، هذه النقطه. والنقطه الثانيه اللي نهضر فيها على السكريات، شحال خصنا الحاجيات ديالنا يوميا من هذوك السعرات الحراريه. مثلا هذه السيده خصها تاكل 1800 سعره حراريه. هاد 1800 سعره حراريه تتقسم 50% 50% منها خاصها تكون سورس ديالها سكر، داكوغ، سكر بطيء اللي هضرنا عليه، داك المؤشر السكري المنخفض وليس المرتفع، داكوغ. دونك 50% راه بورسونتاج كبير بزاف، ويقدر يمشي حتى 53% ملي تنكونوا في لا بيريود ديال لي زيكزام، في لو بيك ديال البريباراسيون ديال لي زيكزام، ولا ديال عندنا امتحانات كل نهار، ربما عندنا واحد البروغرام شارجي 3 امتحانات في النهار، هنايا تنقدروا نمشيو حتى 53% من السكريات، يعني نتناولوهم في اليوم، خاصها تكون يعني ملبيه الحاجيات ديال 53%. نهضروا على البروتينات. البروتينات مهمه جدا،
وخصوصا الحيوانيه، لان داروا بزاف الدراسات وبزاف تاع لي زونكيت داروا على الطلبه، خصوصا مثلا في فرنسا لو بلان ناسيونال ديال لا نيوتريسيون اي لا سونتي خدم على تقريبا 12000 طالب، ولقى بانها 12000 طالب يعانون من نقص في الحديد، نقص في الكالسيوم، نقص في الفيتامين دي، ونقص في الفيتامينات اخرى، ولكن اغلبيتها حديد، يعني عندهم لانيمي. الوغ لانيمي او النقص في الحديد هو الا كان عندنا نقص في الحديد غادي يكون عندنا نقص في المردوديه، النقص في لا كونسونطراسيون، لان الحديد هو لو ترانسبورتور ديال الاكسجين الاعضاء كامله y compris le cerveau. دونك مهم جدا ان الحديد يكون متواجد في الطبق ديالي. الوغ الحديد فيه انواع، او لا سورس الحديد فيها انواع في التغذيه. كاين لو فير ايمينيك تنسميوه حنا لو فير ايمينيك، وكاين لو فير نو ايمينيك. شنو هو اللي خاصني ان الطالب ولا الطالبه يكون موجود في الصحن ديالو؟ لو فير ايمينيك هو داك الحديد اللي متواجد في البروتينات الحيوانيه، لو فير نو ايمينيك هو داك الحديد اللي متواجد في البروتينات النباتيه. ولكن الابسوربسيون او الامتصاص ديال الحديد اللي متواجد في البروتينات الحيوانيه تيكون اكثر من الحديد اللي متواجد في البروتينات النباتيه. ما تنقولش لكم نلغيو البروتينات النباتيه بحال دابا اللوبيا، العدس، هادشي كله فيه الحديد وحنا تنعرفوها، ولكن ملي تيكون عندنا نقص في الحديد عندنا واحد الفكره غلطه، خصنا نركز على العدس ولا على اللوبيا ولا على القطاني. القطاني فيها يعني املاح معدنيه، فيتامينات اخرى جيده جدا للدماغ وكذلك للجسم ديالنا، مركز بالحديد، ولكن هذاك الحديد مع الاسف ما تيكونش امتصاص ديالو بكثره في الجسم ديالنا. دونك الجسم ديالنا يحبذ ما هو حيواني. اون بليس دو سا ملي تهضروا على طلبه ولا طالبات هادو راه هما في طور النمو، ملي تهضروا على طور النمو دوك محتاجين احماض امينيه حيوانيه، داكور، لان دابا ولات لا طوندونس نولي فيجيتاريان ولا فيجيتاليان. دونك هنا قبل ما نولي فيجيتاريان ولا فيجيتاليان خصني ندير واحد لو بيلون، داكور، نشوف راسي واش انا بصحه جيده، ما عندي حتى شي كارونس، عاد نديسيدي ويكون هذاك لو ريجيم فيجيتاريان ولا فيجيتاليان كاع انا ما عنديش مشكل، يكون متوازن، ما يكون عندي حتى شي نقص، لان انا هذه المرحله في حياتي هي مرحله مهمه، مرحله العطاء، مرحله اقبال على واحد لافونيغ. بوتيتر هي ديك المرحله اللي تحدد لك لافونيغ ديالك، يا غادي تكون فاشل يا غادي تكون ناجح، داكور. مهم جدا التغذيه ندخلوها ويكون عندنا هاد لا بيرسيبسيون، يعني تكون عندنا هاد الرؤيه، لان انا قلت لكم دزت طالبه وما عمرني طرحت السؤال على راسي واش هاد الماكله اللي تناكلها صحيه. كنت ديما تنطرح السؤال على الكميه، واش غتكفاني باسكو فيا الجوع، ما كليتش في الوقت، مثلا دو غوبا جي سوتي دو غوبا. دونك هنايا ما تنطرحوش السؤال على واش ديك الماكله غادي تنفعني، واش ديك الماكله عندها علاقه بالمردوديه ديالي، عندها علاقه بالذكاء، عندها علاقه بلا بيرفورمانس انتيليكتويال. دونك هنا بغيت غير ناكد لكم بان التغذيه هي جزء لا يتجزا من لا بيرفورمانس انتيليكتويال ديالك، من صحه الدماغ. كاينين بزاف تاع لي بروفيرب تيتقالوا عطيني غير اشنو تاكل ونقول لك دماغك كيفاش داير، اي سا سي تري امبورطون. دونك مهم جدا ان نعرفوا كل مرحله من حياتنا شنو ناكلوا. دونك ملي تهضروا على طلبه 50% سكريات بطيئه او مؤشر السكر تكون منخفض، بروتينات خاص يكون تقريبا عندنا واحد 15% حتى 30% ديال البروتينات، وحيوانيه ونباتيه بجوج، والدهنيات. الوغ الدهنيات تقدر تمشي حتى ل 45%، ولكن اتونسيون باسكو ملي تنهضر على الدهنيات ما نصحابوش ان هذوك لي بلا بريباري او لا لي بلا ترانسفورمي اللي تنشريو هذوك بوغي بالدهنيات، داكوغ، فيهم كثره الدهنيات، وهذوك مؤكسده للجسم، مؤكسده للدماغ ديالنا. هذوك فعلا فيهم دهنيات كثيره وملح كثير. خاصنا نعرفوا ملي تنركزوا على هذه الاطباق هذه، خصوصا ملي تنكونوا طلبه، تتربى عندنا لاديكسيون او لا واحد تنوليو سي لاديكسيون ولا تنوليو كومون سي عبد الخالق. لا سي اون اديكسيون اكزاكتومون سي لو مو. سي اون اديكسيون. علاش؟ اول حاجه سي عبد الخالق لان اي طبق فيه دهنيات كثيره، فيه ملح، فيه سكريات، هو طبق تيعزز ليا لو سيركوي دو ريكومبونس، لو سيركوي اللي كاين تاع الدماغ في لاديكسيون. نولي راه بحال تناخذ لا سيجاريت، سي لا ميم شوز، سي لو ميم سيركوي، وانا بالضبط خدمت على هذا السيركوي هذا. دونك الله يعطيكم الصبر تفاداو، لان جو سي كو لي بلا ترانسفورمي ابيتيسون زوينين بنان بكثره الدهنيات
بكثره الملح، بكثره الاضافات اللي تيضافوا لهم، وكذلك السكريات، لان ما كاينش واخا يكون ان بلا كويزيني صالي داخل فيه لو سكر، داخل فيه لاميدون، داخل فيه نشويات. دونك هنا تنهضروا على واحد الثلاثي اللي ما كاينش نخطر منه. دونك الا كنت من هذا النوع اللي تياكل بزاف هاد الاطباق، هنا تنقول لك خاصك تخفض من نسبه الدهنيات اللي تتخاد في اليوم. خذ غير 30% كافيه تاع الدهنيات، ولكن ركز على الدهنيات اولا لي زاسيد غرا اللي غيش اون اوميغا 3. قلل من اوميغا 6 اللي واقيلا الطلبه تياكلوا فيها بزاف، لان هي تتجلى في الفينوازغي، تتجلى كذلك في لي بلا ترانسفورمي، الفاست فود كلهم فيهم اوميغا 6. داكوغ. واوميغا 3 كاين واحد النقص فيها كثير وبزاف كاع. دونك هنا ركزوا. دونك غادي نهضروا على لي زويل او الدهنيات او لا سورس اللي تعطينا اوميغا 3. عندنا الحوت. دونك واش هاد الطالب والطالبات ياخذوا الحوت الكافي في السيمانه؟ خاصو ياخذوا تقريبا حتى 3 مرات في السيمانه. ما تنظنش انهم تياخذوا 3 مرات في السيمانه. وحتى لا خداو لو بواسون تياخذوا معاه اون صوص غيش اون اوميغا 6. داكور. دونك تيكون واحد الديزيكيليبر او لا واحد عدم التوازن بين اوميغا 6 و اوميغا 3. دونك بلا بغيت نستافدوا من اوميغا 3 خاصها يكون هي الاغلب في الطبق ديالي. دونك ناغوزي هذاك الطبق ديالي اما بويل دو كولزا، داكور، اما نزيد فيه الكركاع لانه تري ريش اون اوميغا 3، اما ناخذ لو بواسون مي نرافقو بخضر اوليو نرافقو مثلا بلي بات افيك لا صوص اكسيتيرا. اي سا سي تري امبورطون. اوميغا 3 غادي نتكلموا عليها في الشق الثاني ديال شنو هما الاغذيه او النيوتريمون اللي تيعززوا من الذكاء ديالنا ولا لا بيرفورمانس انتيليكتويال ديالنا. غادي نهضر بالضبط على اوميغا 3. دونك هنا هضرنا على الثلاثي بروتينات سكريات دهنيات. ولكن ملي تنكونوا مثلا في لا بريباراسيون ديال لي زيكزام ولا حتى في لي زيكزام ركزوا بزاف على السكريات البطيئه واللي تتكون فيها يعني مجموعه فيها الالياف الغذائيه. واحد الطعام او واحد لاليمون فيه سكريات بطيئه ومن طون فيه لي فيبر اليمونتير لان تتكون لابسوربسيون ديالو مزيانه. الوغ غادي نتكلم على السكر لانه هو اللي عطيته اهميه كثير عند الطلبه والطالبات لانه مهم. وغنقول لكم بعض الدراسات اللي دات على السكر يعني السكر او لا سورس تاع السكر. لقاو بان الناس او الطلبه اللي دارت تجربه على الطالبات والطلبه لقاو بان هذوك الطلبه اللي تيفطروا بسكر غابيد لي سيريال اللي هي دابا تنشوفوهم في لي غايون في لي غون سيرفاس. نهضروا مثلا جو سي با كورفليكس اكسيتيرا. هادو كلهم دي سيريال داكور ولكن بوغي بلو سكر. بوغي بلو سكر رابيد. واحد او لا طالب ولا تلميذ تنعطيه البيض، تنعطيه خبز زويته بلديه، بلوز زبده كاع ماشي مشكل زبده بلديه، تنعطيه فاكهه اكوتي. واش كاين فرق؟ وي كاين فرق في لا بيرفورمانس. تلقاو بان يعني المردوديه تتكون اكثر ب 25%. راه شيفر اللي ماشي ما نستهلوش به. 25% عند هاد التلاميذ ولا هاد الطلبه هادو اللي تياخذوا لو بوتي ديجوني كوبيو او لا فيه جميع العناصر بروتينات دهنيات سكريات بطيئه على هادوك اللي تياخذوا يعني لو بوتي ديجوني تيكون يعني رابيد. تيكون غير ان بول فيه السيريال فيه الحليب وصافي نزيدو قدام. نو باسكو سي با ان بوتي ديجوني يعني ايكيليبري. وتركز بزاف على الفطور عند الطلبه باسكو سي عبد الخالق سي تري امبورطون. الفطور هو لا بورت ديال لا جورني ديالك. الوغ الطلبه والطالبات اللي تيصوتيو او تيقول انا ما عنديش تهيئه في الصباح تنطلب منهم يديروا كيلكو زاستوس. اول حاجه ينعس وما ينعش بواحد الطبق او بواحد التخمه. هذه مهمه. يعني ناكل بكري في العشاء، نعس يعني ناخذ القسط الكافي ولا النوم الكافي ليا، نفيق او ناخذ الوقت الكافي باش نفيق. ماشي ديك كي نفيق كنمشي للكوزينه كنبغي ناكل باسكو سي دونجرو على لو سيرفو على لا سيركولاسيون سانغين اكسيتيرا. دونك مهم جدا اننا ناخذ الوقت الكافي ونعسو بكري داكور ونبريباريو راسنا ان ما غاديش ناكل في العشاء بزاف باش ناكل في الفطور باسكو سي تري امبورطون لان الفطور هو اللي تيعطيك واحد الطاقه لليوم الكامل. سورتو عند الطلبه والطالبات. انا ما تنهضرش على الناس اللي مثلا تيشتغلوا ولا عندهم واحد لا روتين في حياتهم اكسيتيرا. الطلبه كل نهار عندهم مفاجات، كل نهار عندهم دي زيكزارسيس، كل نهار عندهم امتحانات. دونك هادو خاصهم يتهيئوا ويكونوا مسلحين بالطاقه. والطاقه تجي من الفطور ديالهم اللي غادي يكون ايكيليبري فيه خبز كامل داكور فيه اون سورس ديال السكر. اون سورس السكر تنقول حتى النشويات او الخبز راه هو اون سورس تاع السكر. مي حتى داك الشخص الا بغى يقدر ياخذ كونفيتور في ميزون يعني لا كونفيتور تكون يعني بريباريا في الدار ماشي مشليه ما يكونش فيها لي زاديتيف اليمونتير ما عنديش مشكل. ولا ما بغاش يقدر ياخذ عسل حر شويه تاع العسل الحر ماشي كثير او لا مثلا تمره واحده
كافيه في الفطور، كافيه زويته بلديه، بيض، حسوه كاع يا با دو بروبليم. احسن هذوك لي سيريال اللي تيتباعوا دابا الحسوه احسن، ولكن اكوتي ندير معها بيض وندير مع يعني بروتين وندير معها زيت بلديه اللي هي ليبيد او دهنيات اللي زوينه فيها اوميغا 6، فيها اوميغا 6 تقول اوميغا 3 اوميغا 9. مهم جدا هاد لي دوز اوميغا للدماغ ديالنا. وكذلك ناخذوا فاكهه الا ما قدرش على الفاكهه يقدر يخليها حتى لا كولاسيون ديال 11 تاع الصباح. ولكن باش نبدا لو بوتي ديجوني ديالي بالسكر، لان تنهضروا على السكر ما تقدرش خصك تبدا يعني نهار بالسكر مع 11 تاع العشيه ديال الصباح سمحولي تتلقى راسك ايبويزي، ما قادرش تكمل الدرس، ما قادرش تكمل لا بريباراسيون ديال لي زيكزام، تيجيك واحد لي كو دو بومب، واحد الجوع في شكل، تيجيك واحد العيا. دونك هنا نتفاداو هاد لي كو دو بومب بان بوتي ديجوني كوريكت اكيليبري. دونك هنا هضرت ربما على لي بوزوان نيوتريسيونيل كاملين، ولكن ما هضرتش على الفيتامينات والاملاح المعدنيه اللي مهمه. ربما غنهضر عليها سي عبد الخالق في الشق الثاني ياك. اوكي. الوغ دونك شنو هما pour le revenir, alors merci beaucoup de doctorat de Mariam Louheli. Alors juste je rappelle qu'avec nous docteur Mariam Louheli, docteur en neurosciences et ingénieur en agroalimentaire, et qui est en train de nous parler sur la nutrition des étudiants. Que doit-on manger avant et pendant les examens? Et en cette première partie, tu as insisté sur l'énergie, chez les étudiants. Est-ce qu'ils mangent assez, suffisamment, etc., pour avoir plus d'énergie pour faire face aussi à cette demande, à ce stress grandissant, à cette demande des examens? Et surtout, alors qu'il y a aussi une différence chez les garçons et les filles. Vous avez parlé, chez les garçons, ils consomment 2400 calories. Et ça peut aller jusqu'à 3000, vu la charge de travail cognitif aussi, laquelle M. Seydi, on a parlé la semaine dernière. Et chez les filles, 1800 calories, qui peut aller jusqu'à 2000 si la fille elle est active. Et 50% de cette énergie à base de sucre lent. يعني السكر المنخفض، وكذلك يدفعوا لو كومبليكي افيك لي بروتيين، وعطيت لنا مجموعه ديال واحد التغذيه الصحيه والسليمه اللي خص ياخذها باش تكون عنده واحد باش يركز على الامتحانات ديالو. Alors sachant que c'est un stress, c'est aussi plus de concentration, c'est un surmenage et c'est aussi le trac de l'examen. المحور الثاني، شنو هي الاطعمه اللي خص انه الطالب اولا اللي يحبذها ياكلها في اثناء تحضير الامتحانات، يعني تقضيه الطلاب خلال فتره الامتحانات، وكذلك الممنوعه. اذا التغذيه المرغوبه والممنوعه. Quels sont les aliments à éviter et ceux à favoriser en période de préparation des examens? Doctorat Mariam. Très bonne question, شعب الخالق. لان ملي تنهضروا شنو هما لي زاليمون اللي ايفيتي سورتو ملي تيقرب الامتحان ولا في وقت الامتحان، تنهضروا بزاف على تو سكي ترانسفورمي. اي حاجه معدله او لا داخله فيها شويه لاندستري تنسميوها ترانسفورمي. داكوغ، دونك نبعدوا عليها. من الاحسن تكون عندنا اون اليمونطاسيون اللي ا باز دي ليغوم اي دي فروي فري. داكوغ، الا ما قدرش او لا ما عندوش يعني اسي يعني دو بودجي باش يشري لو فري ولا لو بيو اكسيتيرا، يقدر ياخذ لو سورجولي حتى هو سا بو غاردي او لا سا غارد على حساب لي مارك. دونك انا ما غاديش ندخل في لو ديتاي داكوغ، ولكن بالاحسن ردوا البال ديما لا ليست دي زانغريديون. الا كانوا اضافات نبعد على لو سورجولي، الا ما كانوش اضافات في هذه الخضر ولا في هذه الفواكه اللي سورجولي ممكن انني ناخذها ونتناولها باغ اكزومبل في اليوم ديالي ولا هذيك السيمانه، يا با دو بروبليم. ولكن اول حاجه ترانسفورمي نبعدوا عليه. ثاني حاجه نبعدوا على تو سكي دهنيات كثار. دهنيات يعني تنهضروا على لي فاست فود، يعني لي فاست فود، الفريت، لي بات بلا كريم فريش، هادو كلهم فيهم دهنيات اللي ساتوري. داكوغ، و تو سكي ان فيت ليبيد ساتوري ما مزيانش للصحه ديالنا، ما مزيانش للدماغ ديالنا، تيعطي واحد الاجهاد وتنضيع ديك الطاقه اللي خصني نستغلها يعني في لا بيرفورمانس ديالي ولا في ليكزامان ديالي، تنضيعها باش الجسم ديالي يتحرر من هاد السموم. لان ملي تناكلوا مثلا فريته، يعني فريت تناكلو
باغ اكزومبل تيبقى 3 سيمانات باش يخرج من الجسم ديالنا. دونك تعطيو واحد الاجهاد للجسم، لان ملي تكون شي حاجه غريبه علينا راه الجهاز المناعي كله تيركز في هذه الحاجه خصها تخرج لانها غريبه على الجسم ديالنا. دونك علاش انا غنضيع واحد النسبه من الطاقه تمشي ليا في هذا الشيء هذا ديال ليكسكريسيون ديال لي زامبورتي وديال لي ديشي اللي انا دخلتهم بلا ما نعرف، اوكي، او لا دخلتهم باسكو هذيك الحاجه زوينه بنينه تتعجبني ولا تاكلها تو الموند. دونك هنايا ضيعتكم السر، ضروري نبتعدوا على تو سكي رابيد. شتي كاع الحوايج اللي تطيبوا فاسيلمون رابيد وتيكون فيهم بوكو دو فروماج بوكو دو سيل بوكو دو باغ اكزومبل دو غرا، هنا نبعدوا عليهم لانهم ماشي مزيانين، تيعطيونا اكسده كثيره للجسم، تيعطيونا دي غاديكول ليبر، وهاد لي غاديكول ليبر وما ادراك من الجزيئات الحره كيفاش تخرب الدماغ ديالنا والاعصاب ديالنا. دونك هنا تيزيدوا ستريس، حتى هما تيزيدوا ان ستريس دو بلوس، تيكون ان ستريس عندنا ديال لي زيكزامان ولو تراك واش نجح ولا ما نجحش، تزيد ان ستريس اوكسيداتيف. دونك فريمون نبتعدوا على هاد الاشياء سهله، ما عنديش كيفاش يعني ناخذ تو سكي فري تو سكي بريباري على لا ميزون. سي فري كو ما تيكونش الوقت، وسورتو لي ستوديون دابا ولاو تيخرجوا على ديورهم، ما بقاوش تيسكنوا كاع مع ديورهم، تيوليو انديبوندون تيطيبوا راسهم. ولكن الا عرفت كيفاش نورغانيزي هذيك لا سيمين تاع الامتحانات ونوجد لي بلا ديالي ا لافونس، باغ اكزومبل ندير واحد لا ليست، فوالا غناكل اثنين هذا الشيء، ثلاث الاربعاء الخميس. دونك لا بريباراسيون اي امبورطونت، هي لا كلي ديال لا بون اليمونطاسيون. الا ما كانش لا بريباراسيون وما كانش واحد نقولوا واحد ساكريفيس، راه ما عمرني غناكل مزيان. دونك الا قدرت نبريباري لي غوبا ديال 3 جور ا لافونس، مثلا ديمونش نبريباريهم ونحفظهم في مكان بارد في الريفريجيراتور ولا حتى في يعني في الكونجيلاتور مزيان. هادشي انا ما عنديش مشكل معاه، لا كونجيلاسيون ولا لا ريفريجيراسيون ما عنديش معاها مشكل الا تبريباراو لي بلا ا لا ميزون دون مانيير كوريكت، كان واحد ليجيان اكسيتيرا. دونك شنو هما الحوايج اللي ركزوا عليهم ملي قرب الامتحان وفي فتره الامتحانات؟ دي نوتريمون اللي مهمين: بي 1، لا فيتامين بي 1، لا فيتامين بي 3 et la vitamine C. Alors هادو مهمين لا ترانسميسيون نورونال. حنا كلنا في الدماغ ديالنا عندنا اون كونيكسيون نورونال، عندنا واحد كل نورون مرتبط بهذاك النورون اللي حداه وتيوصلوا كل نورون تيوصلوا ميساج للاخر، كاينه اون كونيكسيون. دونك انا ملي تنكون في ايامات الامتحانات نحتاج هاد لا ترانسميسيون نورونال تكون باردون على هوتور، تكون مرتفعه مزيان. داكور، اوبتيميزي لا ترانسميسيون نورونال بلابور ان فيتامين سي. دونك مهم ناخذوا لا فيتامين سي في الكيوي، داكور، في المونغ، قزبر معدنوس، ندير اللي تيعجبوا لي جو، يقدر لي جو دو ليغوم مثلا يشد مثلا الكرافس السيلغي ويطحنوا غير مع الماء ويشربوا، سي اون بون فيتامين سي. داكور، الليمون حتى هو ريش اون فيتامين سي، ولكن ماشي بحال الكيوي، ماشي بحال القزبر معدنوس، ماشي بحال السيلغي. داكور، البروكولي اوسي لي تري ريش اون فيتامين سي. دونك لا فيتامين سي دو اتر بريزونت لو جور ميم ديال ليكزامان. الصباح خاصني ناخذ شي حاجه فيها الفيتامين سي، اما كيويه اما ليمونه اما، ولكن با اون جو، ماشي بعصير، لان العصره ولو وي خاصه يكون يعني لو جو. انا ما تنحبوش كاع، بالاحسن تاخذ هذاك الفروي كوم يلي بلي فيبر ديالو بالطريقه كيفاش خلقوا الله اكسيتيرا، ما كاينلاش نميكسي ونحيدوا ليه نخربوا لي فيبر اليمونتير. البي 1 والبي 3 فين نقدروا نلقاوهم؟ الوغ بي 1 والبي 3 تنلقاوهم بزاف في لي زابا بحال الكبده، وهنا ما تناكلوش الكبده حنا بزاف، يعني تنكونوا طلبه ولا طالبات مزيان ناخذوا الكبده الكبد مره في السيمانه، يا با دو بروبليم دايوغ. ناخذوا البروكولي، لي فروي سيك، هادو كلهم تري ريش اون بي 1 اون بي 3. داكور، القطنيه، العدس، الزريعه، بزاف الناس يعجبهم الزريعه وسورتو الطالبه والطالبات والطلبه، ولكن اتونسيون ما يكونش فيها لابور اون سيل كثير، ما يكونش مملح بزاف، لان داك لو سيل حتى هو ما مزيانش، حتى هو تيهبط ليا من القدرات يعني الانتليكتويال ديالي. من الاحسن يكون سون سيل. داكور، دونك لي فروي سيك، لي زابا، الحوت، البروكولي، tout ce qui est en fait légumes verts, il est riche en B1 et en B3. وهذا B1 و B3 مهم جدا la transmission neuronale. d'accord. هنا aussi غنتكلم على اوميغا 3 لان ديجا تكلمت عليها. alors à part ان اوميغا 3 c'est un anti-inflammatoire، هو داروا دراسات كثير على اوميغا 3 وعلى حساب الدماغ ولا بيرفورمانس انتيليكتويل. هذا اوميغا 3 سبحان الله العظيم تيمشي يرياجي لا زون اللي فيها لا ميموار. شتي لا زون اللي فيها لا ميموار اللي هي ليبوكامب، داكور، اللي تعرف شويه لا نورو. دونك هي ليبوكامب واحد لا ستركتور عندنا في الدماغ ديالنا. اوميغا 3 كتمشي تغياجي تما اي سا دون اون بيرفورمانس لا ميموار ديالنا. اي با كو سا، بالعكس هي تزيد تحفز لنا
la sécrétion de la sérotonine et la dopamine. هاد les neurotransmetteurs إلا ما كانوش الدماغ ما تيخدمش مزيان. Et d'ailleurs la sérotonine c'est l'hormone de l'humeur et de ملي تكونوا ستريسي حنا محتاجين لا سيروتونين. دونك اوميغا 3 محفزه لانتاج لا سيروتونين كذلك لا دوبامين تحفز الانتاج ديالها. الوغ كاين اوسي تريبتوفان اللي هو نقولوا لا ماتيير بروميير بور سانتيتيزي السيروتونين. السيروتونين الدماغ تيسانتيتيزي ا باز ديال ان اليمون ولا ان نوتريمون تناكلو اللي هو التريبتوفان، واحد الحمض الاميني ضروري يكون مثلا كاين في الحوت، كاين في لي فروي سيك الفواكه الجافه فيها التريبتوفان. دونك لذلك تنقول لكم عزوا الاكل ديال لي فروي سيك خصوصا اللوز الكركاع نوا دو كاجو نوا دو بيكون حتى هو رائع بزاف. نوا دو بيكون دايوغ الا خدينا غير 3 الحبات نوا دو بيكون سي لو بوزوان جورناليي ديال اوميغا 3 غير 3 c'est le besoin journalier. Donc noix de pécan, noix de cajou, cacao العادي حتى هو زوين بزاف très riche en oméga 3 et en tryptophane. هذا التريبتوفان هذا تيعززنا لا سانتيز ديال لا سيروتونين باش حنا نوجدوا الامتحان نكونوا فرحانين الامتحان ماشي نكونوا ستريسيين وعندنا لو تراك اكسيتيرا. دونك هادو يعني فريمون لي بيليي ديال لا بون كونسونطراسيون dans un vitamine C, B1, B3 اللي حديت تكلمت عليه في الاول لان سي لو ترونسبورتور دوكسيجين. الا كان عندي اون انيمي تيكون عندنا حتى لا ديكونسونطراسيون ما تكونش عندي لا كونسونطراسيون توتال. دونك مهم يكون عندي لابور جورنالي اون فير كوريكت داكور. ونصح كذلك مثلا هاد الشباب يقدروا ياخذوا مكملات غذائيه لا سبيرولين رائعه. سبيرولين سي ناتورال سون دي زالغ تري ريش اون فير ولكن راه سي با سوفيزون لان ضروري خاص ان ابور اون فير اللي يكون ايمينيك يعني جاي من المنتوجات الحيوانيه بحال لي زابا بحال اللحم بحال الدجاج. ولكن نبتعدوا بزاف على تو سكي ترانسفورمي وماشي انا ناخذ مثلا ان بلا فيه اللحم كويزيني ديجا كويزيني في لاندستري ونقول انا خديت لو فير. لا il faut vraiment le cuisiner chez vous d'accord وتكون لا بون يعني لا بون كويسون يعني ما نطيبش مزيان الحوت ما نطيبوش نطيح منه الجلد. وكذلك اللحوم ما خصهاش طيب بزاف ضروري يبقى يعني هذاك لو كوتي سيليون يكون فيها اللي تيبغي اللي ما تيبغيش ثاني سي اوتر شوز. ولكن ملي تيكون عندنا لانيمي il faut vraiment profiter من هذوك لي زاليمون. il faut يعني favoriser l'absorption ديال لو فير اللي تيكون في هاد لي زاليمون هادو لان لا كويسون لو مود دو كويسون est important في لا نوتريسيون. الا كنت غادي نحرق الماكله ولا غنطيبها بعافيه مجهده ولا غنطيبها في كوكوط ولا نعرف بانني جو مونج كو لا باي ما تناكلش مزيان راه تناكل غير نقدر نقول لك غير لي فيكولون غير النشويات ما تيبقاوش الفيتامينات ما تيبقاوش الاملاح المعدنيه. اي سا سي تري امبورطون لو مود دو كويسون est important في لا نوتريسيون et surtout عند الطلبه والطالبات. Donc voilà, je pense que j'ai tout dit, mais Marc, il a des questions. Non, mais très bien, docteur. Alors, c'est excellent de تكلمتينا عن أنه l'apport surtout pour une meilleure connexion neuronale, l'apport ديال le B1 ou le B3 ou c'est la vitamine C, surtout la vitamine C très très importante pour pour notre cerveau, où il est à la base de kiwi, mangue, brocoli, et ça. Et puis après les B1, B3, les abats, le foie, le fruit sec, poisson et surtout les légumes verts. Et l'importance de l'oméga 3 qui est directement lié premièrement à un anti-inflammatoire, vous ne savez pas, et qui est lié aussi directement aux neurones. Ou les fruits et secs, on a 3 noix de pécan, et ça suffit largement pour le cerveau. Ou le poisson, la cuisson. La cuisson et surtout il faut manger comme on dit 3 fruits par jour avec des légumes et voilà le matin et aussi les œufs, la viande rouge. Est-ce que la viande rouge, je pense c'est une fois par semaine, c'est ça C'est une fois par semaine. La viande rouge, c'est une fois par semaine. Maintenant, la semaine, j'ai pris maintenant la viande de bœuf. Maintenant, si je ناخذ الكبده par exemple. لأن c'est ضروري نوع لأن حتى la diversification alimentaire مهمة le corps. حنايا سبحان الله حتى le corps عنده واحد la mémoire. Il mémorise rapidement les repas اللي تناكلو par semaine. Et باش نفاجئوا
وباش تكون عنده حتى نكون اوبتيميزي الخدمه ديالو لابسوربسيون ديال لي فيتامين ديال لي ميكرو نوتريمون حتى تاع لي ماكرو نوتريمون خصني ضروري نجدد في الاطباق. سي بور سا جي بارلي سي عبد الخالق على لا بريباراسيون ديال لي روبا لان باش نوبتيميزي الوقت ديالي وما يكونش عندي واحد ستريس بين خصني نطيب وخصني نبريباري لي زيكزام اكسيتيرا. دونك خصني ضروري نبريباري لا ليست à l'avance ديال لي روبا que je dois manger ou pourquoi pas je peux les conserver dans le réfrigérateur ou dans le congélateur, ça pose aucun problème. Bien sûr, et avec ça, bien sûr, il faut penser aussi à boire de l'eau. Suffisamment d'eau, bien sûr, c'est indispensable. Voilà, pour éviter l'hydratation. Et est-ce qu'avec ces repas, est-ce qu'il y a une possibilité de parfumer avec, je ne sais pas, de gingembre, cannelle ou les herbes aromatiques? Est-ce que c'est bien ou pas pour la santé d'elle? Alors non, بالعكس la cannelle, déjà la cannelle, il y a واحد l'épice اللي معروف انه تيقاد لنا نسبه السكر في الدم. داكور دونك باش ما يجوناش هذاك لان بزاف طلبه والطالبات عندهم مشكل ديال الغرينيوتاج واخا تياكلوا اونتر لي روبا. باش نريغوليو ان فيت ولا بور ما يبقاش عندي بور ريدوير هاد لونفي ديال الغرينيوتاج. دونك خاصنا نستعملوا القرفه دو طون اوتر. داكور اما نستعملها مثلا في الصباح مثلا جو دون ان اكزامبل خديت اون ترونش دو بان قطعت عليها البنان ودرت معها ان لو باغ اكزومبل ودرت هذوك لي ترونش دو بنان فوق هذيك لا ترونش ديال لو بان. اوكي هنا تنهضر على مؤشر سكر مرتفع. اوكي لان البنان مؤشر السكر ديالو مرتفع. دونك باش نكاسي لان البنان زوين مفيد الخبز اللي واكله مفيد املو حتى هو مفيد لانه فيه لي فروي سيك ولكن مؤشر السكر تيبقى مرتفع تقدر يعطيني عيا بار لا جورني وتعطيني دي كونسونطراسيون. هنا تنقول لكم تقدروا ديروا اون بوتيت بانسي دو كانيل القرفه او لا نطيب لو ديجوني ديالي مثلا حيمه بالقرفه او لا اون سوب ندير فيها عويد تاع القرفه سا بوزون كان بروبليم. كذلك الزعتر لو تان رومارين لي زيرب دو بروفونس en général ils sont excellents, d'accord, parce qu'ils ont des vertus énormes, à part la concentration, c'est vraiment un purificateur. Donc les herbes, c'est un purificateur le corps. لأن حنا ما تنعرفوش شنو ندخلين لو كور ديالنا ولو اوني زعما يعني très prudent par rapport les choix ديال les aliments etc. ديما تندخل ضروري غادي لينا شي حاجه ماشي هي هذيك qui va perturber le corps, qui va perturber le cerveau. Donc ملي تنهضروا على هاد لي purificateurs اللي هما هاد les herbes de Provence, الزعتر الزعتره كاع لي زيبيس مثلا جانجومبر تري. بالعكس بحال دابا لو جانجومبر داروا عليه دراسات حتى هو تيحسن من لا كونسونطراسيون من لا ميموار. دونك هي تري بيان ندخلوه. كاين دابا بعض مثلا تيقول لك واش الشاي ولا القهوه في لا بيريود ديال لي زيكزامان. انا بكل صراحه تفاداو شرب القهوه بزاف باسكو عندها واحد ليفي نوتروبيك. سا فو دير كوا القهوه سا دون ان ستريس اي او ميم طون تعطيك واحد التركيز سور بلاص ولكن اون فوا صافي تنكمل واحد نص ساعه هذاك التركيز تينقلب للديكونسونطراسيون توتال. داكور تيكون واحد لو مالاز في لو سيرفو حتى في لو كور ديالنا. دونك لو كافي عندها دوبل افي. مزيان نشربوها دو طون طون باسكو يستيمول لي نورون اكسيتيرا ولكن لابو او لا لو كافي لو نومبر دو كافي الا كان ابوزيف هنايا ثاني راه سا تو لي نورون سا تو لو كور. اي واحد الحاجه اخرى تتحيد لينا كاع لي نوتريمون اللي كاينه. شتي القهوه ملي تنشربوها جوست ابري ان روبا كاع داكشي اللي كاينه افون تيمشي. D'accord. وي دونك سي بور سا في الايامات لي زيكزامان الناس يعودوا راسهم ياخذوا دي تروك مثلا الكواغانا موجوده في لوروب موجوده في فرنسا il est excellente pour la mémoire اللي بغى يحسن لا ميموار ديالو من لا بيرفورمانس انتيليكتويل. انا دو طون طون تنشربها كواغانا il est excellente. داكور الاتاي دو تي فير il est excellent. دونك نحاولوا اننا ناخذوا لو تي فير او ليو ديال لو كافي نوار وناخذوا مثلا غير مره le café la journée et pas plus, d'accord. C'est vrai que c'est recommandé de boire 3 tasses, etc. Mais vraiment, n'a un bon effet, surtout les étudiants. تتحيد لهم كاع لي نوتريمون اللي كلاو. Et ça, c'est important à le mettre en considération. Très bien. كذلك يا دكتور, il y a beaucoup d'étudiants qui prennent des boissons énergisantes, puis après puis pendant les examens, on les voit pendant les examens avec des céréales, des barres de céréales, plutôt des bonbons, des gâteaux, des barres de chocolat, des sodas.
Alors, شنو تقولي لنا في Alors, بكل صراحة je suis contre. C'est même en fait هذوك les multivitamines دابا ولاو معروفين حتى هما les multivitamines ماشي فيتامين ابار multivitamines انا غنقول لكم علاش. دونك بالنسبه لهاد لي بواسون انرجيتيك ولا لي بار شوكولاتي اكسيتيرا الا كليناهم راه سي كوم اون ا بري ان repas et demi. D'accord? Parce que c'est bourré en sucre. واخا سي مكتوب فيها fitness, مكتوب فيها pour les sportifs, مكتوب فيها mais non parce que c'est bourré en sucre, bourré en additifs alimentaires qui perturbent le système nerveux d'ailleurs, qu'il y a beaucoup d'additifs alimentaires qui perturbent le cerveau, surtout les ticonos, les boissons énergétiques ou les ticonos les bonbons, la confiserie, surtout tout ce qui est coloré. هنا point d'interrogation parce que هذوك les additifs alimentaires هذوك مباشر مخربين للدماغ مباشره ما كاينش النقاش فيها بلا ما نجبد لكم يعني فريمون لي زيكزامبل اللي بغى لو ديتاي نقدر نعطيه ليه par la suite mais vraiment بصح c'est un perturbateur du système nerveux donc الله يعطيكم tout ce qui est les barres chocolatées نقدر ندير بار شوكولاتي مع راسي par exemple نشد اللوز نشد par exemple الشوفان نطحنو نديرو شويه مع عسيله ولا ندير باغ اكزومبل لي بيبيت او شوكولا اللي يكونوا نوار لان حتى لو شوكولا نوار سي ريش ان تريبتوفان دايوغ مزيان ولكن فوق 75% لو بورسونتاج ديال لو كاكاو خصو يكون فوق 75% لو شوكولا او لي سي با ريكوموندي d'accord le chocolat moins de 75% il n'a pas un effet à le cerveau donc حنا الا بغينا نتكلموا raisonnable شنو هي الحاجه اللي مزيانه لو cerveau c'est le chocolat noir فوق 75% Alors, بالنسبة تكلمتي قلتي شنو تكلمتي عسى عبد الخالق والله ما بقيت عاقله. Voilà, c'est pour parce qu'il y a des étudiants qui arrivent avec des barres chocolat, ils disent quand j'ai et en même temps je rajouterai une question, et je dis si jamais j'ai un trou noir pendant l'épreuve, je prends cette barre de céréales ou de chocolat peut-être. Bah, je recommande la prise d'un fruit, d'accord, d'un fruit ou là un fruit sec au lieu de les barres chocolatées. Parce que les additifs alimentaires ont beaucoup de sucre, c'est un sucre rapide. Et le problème, ou le process de fabrication des barres chocolatées. Et à l'émission chauffe-monde, c'est que le process avec une pression très haute, avec une chaleur très haute. Les deux combinaisons très mauvaises pour le corps, vraiment très mauvaises. Donc, les barres chocolatées, à éviter à la place ناخذ les fruits secs شفينا ديال les fruits secs d'accord اولا مثلا un fruit une banane parce que c'est très riche en sucre d'accord et تعطينا d'ailleurs les sportifs تياخذوا البنان بزاف et بالنسبه لي انا الناس اللي تيبريباروا لي زيكزام ولا لي ستوديون راه كوم لي سبورتيف اللي هذوك عندهم الميسكل ولا لي ستوديون عندهم لي نورون c'est le même principe. Donc, il y a une banane, il y a par exemple des tranches de le pain complet avec مثلا العسل ولا avec zita ولا avec zit, peu importe. هذا aussi c'est الخلق على الملتي دونك حنا نطرق لواحد النقطه مهمه وانا براسي كنت ندير هذا الغلط كنت ناخذ لي ملتي فيتامين الا خديت لي ملتي فيتامين j'épuise en fait épuiser les reins ديالي تنيبويزيهم داكور لان خصنا نعرفوا بان كاينين دي فيتامين لي ليبوسولوبل تيحتاجوا الدهنيات باش يتابسورباو وكاينين شي فيتامينات هيدروسولوبل الوغ حنا في هاد لي كومبوزون اللي تلقاو في لا فارماسي ملتي فيتامين فيه دو بي 1 حتى ما نعرف شنو حتى الزنك حتى السيليوم الوغ ديجا لو مود ديال لا كونسوماسيون ديال الملتي ما تتناسبش كاع مع لي فيتامين ولا لي كومبوزون اللي كاينين في هاد الكومبليمون اليمونتير كاين اللي ضروري انني ناخذو ابار وما تكونش مع اون اوتر كومبينيزون دونك لاسيميلاسيون ديال الملتي فيتامين تتكون اون موفيز اسيميلاسيون ما تنستافدش منها اي بالعكس جيبويز لي غان ديالي لان لي غان تيحاولوا اكسكريتو اي حاجه زايده على لو كور منهم هاد الملتي فيتامين ما تنشربهم في هذاك لو كومبليمون اليمونتير اللي لربما لا كونسونطراسيون تكون كثيره داكور وثاني حاجه لي كومبينيزون ماشي كوريكت وثالث حاجه ماشي كلشي تيتشرب مع الماء داكور معايا نهضر مثلا على فيتامين دي سي ليبوسولوبل خاصو يتخاد مع شي حاجه فيها الزيت البلديه ولا ان روبا فيه الدهنيات باش يتاسيميلا مزيان وتكون عنده une bonne absorption et ça c'est très important à le prendre en considération parce que je sais maintenant qu'il y a la mode des compléments alimentaires je ne suis pas contre il faut bien choisir le complément alimentaire et préférablement dire un bilan باش نعرف شنو هما لي فيتامين اللي عندي فيهم لي كارونس او حتى لي مينيرال اللي عندي فيهم لا كارونس عاد نقدر ناخذ un complément alimentaire pour le
peut pas consommer plus لان الا اي حاجه خدينا اكثر من الحد ديالها تنقلب ضد الصحه ديالنا et ça c'est très important donc à éviter les multivitamines à éviter خذوا فيتامين سي بوحدها y a pas de problème vitamine D zinc ما عنديش مشكل mais multivitamines c'est une mauvaise combinaison. Très bien. Alors, dans ce cas, pendant les examens, un fruit, vaut mieux un fruit, une banane, une barre de chocolat noir, à plus de 75% de cacao, et aussi une bouteille d'eau, parce que ça, c'est très important. C'est très important. شكرا جزيلا. إذن pour résumer, une bonne hygiène déjà de vie et aussi de nutrition alimentaire et un bon sommeil. ان شاء الله والذي يمكن الطلبه باش يقدروا يواجهوا يعني بكل واحد الاطمئنان هذه الامتحانات اللي كنعرفوا الامتحان هي لو ستريس ديجا واحد لو تراك ديال الامتحان وكذلك الا كان واحد النقص ديال النوم وكذلك واحد التغذيه الا كلا s'il a beaucoup mangé le soir etc après le matin il peut pas se concentrer. Est-ce qu'il y a des questions الحضور الكريم s'il y a des questions n'hésitez pas on va rajouter واحد 7 minutes inchallah d'échange avec le doctorat. Si vous avez des questions n'hésitez pas à prendre la main. Si Mohamed Seydi déjà voilà a dit تاخذ الكلمه. Alors ça a complété ce que tu as dit la semaine dernière par rapport aux préparations des examens et tu as parlé du sommeil, trop insisté sur le sommeil. Quelqu'un qui dort 7 heures, c'est pas c'est-à-dire il peut se remémorer, si j'ai retenu ce que tu avais dit la semaine dernière, que celui qui a dormi que 5 heures. Et puis après, tu nous as fait référence à le webinaire sur la nutrition du personnel âgé ديال دكتورة مريم اللي كنحاولها الدكتور عماد qu'on salue. Et alors, vas-y, on t'écoute, c'est Mohamed. غير واحد juste un petit mot. شكرا جزيلا دكتورة مريم. Vraiment c'était très riche. J'ai appris pas mal de choses اللي ما كنتش كنعرفهم surtout donc c'était بارك الله فيك. donc زاد الله من علمك كما كنقولوا وجعل هذا الشيء في ميزان حسناتك فعلا. دونك انا التعقيب اللي اون فات التعزيز ديال الاخر سي فري كو هضرتي عليها وشرحتيها مزيان. سي اون ابروش جلوبال. الى الانسان عطى بوكو دامبورطونس لو سومي ونيغليجا لا نوتريسيون بحال اللي ما دار والو. وباراي الى دار دي ريجيم ستريكت ودي donc c'est pour ça que c'est un mode de vie vraiment نمط نتاع العيش نتاع الحياه اللي خص الانسان ياخذه بعين الاعتبار. donc je néglige pas le sommeil. si je néglige le sommeil c'est-à-dire que je vais perturber le système ديال la nutrition et l'akhiri. هذه la première chose. ou la deuxième effectivement هضرتي على le système dopaminergique ديال le système ديال la récompense et ça c'est très bien. علاش la plupart des étudiants عندهم l'habitude كيخدم بالقهوه ولا باتاي. Donc, il se met dans un conditionnement, c'est-à-dire il a un plaisir, il arrive à résoudre une équation, en même temps, il cherche casse je remets la thé ou la kahwa, donc le plaisir, il est reconditionné, ou il يكون في une situation de l'examen, ou il يكون في بلاصة ما عندوش القهوة باش يطيبها ولا la thé, ça crée un conflit psychique où ça perturbe un peu la performance. Donc voilà, c'est ce que je voulais rajouter, c'est que vraiment le webinaire est très riche. Je conseille à tous ceux qui n'ont pas pu le voir parce qu'ils vont trouver comment composer un peu des régimes et comment trouver un mode de vie باش يقدروا يوجدوا الامتحانات في ظروف حسنة. نتمنى النجاح للجميع وشكرا encore une fois. شكرا سي محمد. et j'en profite tu as fait la passerelle مريم باش بديتي الويبينار قلتي هذا puisque normalement aujourd'hui on parle de la nutrition des étudiants pendant les examens avant les examens mais هذه la nutrition elle doit se faire bien avant en amont خاصها تدير من قبل etc. واكيد انه هذا شنو هو الميساج شنو اللي تعطي الاباء لان شوف كذلك النظام
ديال التغذيه عند الطفل، واش انه يحترم من الصغر ديالو، لان كانت واحد العادات يعني قديمه عند الاباء، انا خصك تاخذ واحد بريق ديال القهوه وخصك تاكل مزيان، انك سينو تاكل مزيان خصك تعمرها باش تقدر. اذا quel est le conseil ou le message que tu peux passer aux parents pour qu'ils fassent attention, parce que la nutrition, c'est pas le jour de l'examen, mais c'est bien en avant qu'il doit se faire. Alors, سعد الخالق، التغذية جزء لا يتجزأ من حياتنا، جزء لا يتجزأ. وهنا لربما بكل صراحة غادي نعطي لا ريسبونسابيلتي كلها لي بارون كلها، باسكو هذاك ليتوديو راه باقي في يعني في مرحله تاع النمو، باقا في المرحله ديال النضوج اكسيتيرا، هو ابسوربي داكشي اللي كتيشوف في دارهم ولا داكشي شبع على شيء شبع عليه، داكشي اللي كاين. دوك الله يعطيكم الستر، ملي تيكون عندنا واحد الوليدات واخا حنا مثلا بغينا نشربوا مثلا قهوه ولا بغينا ناكل حلوه، ولا ملي تيكون عندنا الوليدات نشوفوا هذوك الوليدات قبل ما نشوف هذاك لاطاغ ولا ديك الحلوه، اون سومي لا كيسيون واش انا، لان بعض الخطرات نشوف الوالدين تياكلوا الحاجه وتيقولوا لولادهم لا ما تاكلهاش باسكو لي موفيز. نو، لان الا الحاجه اللي غنحرمها على ولدي نحرمها على راسي، وراه سي اون كولتور تتاصل في الدار، ماشي خاص من الصغر، ماشي باسكو هذاك الوليد في عمره 2 راه ما غاديش يفهم، راه عامين تيفهم، راه ممكن انني نفهمو هذه نو هذه وي، وهو تيتكونديسيونا بهذاك الشيء اللي تيشوف في عائلته، وداك الشيء تيشوف في مو، وداك الشيء تيشوف في با. اذا كنت انا تنقول ليه ما تاكلش الحلوه الوغ كو ديغيغ لي جو مونج انا لو غاتو ولا جو بريبار لو غاتو، كيفاش انا هذا الولد بطبيعه الحال غادي يبغي هو تا هو لي غاتو. اي اون بليس دو سا المشكل اللي تيوقع عندنا ثاني هو الكميه، حنا ديما تنبغيو وليداتنا ياكلوا بزاف، اي سا سي فو غلط، داكور، لان الولد خاصو ياكل على قد ديالو، لانه هو عنده ان سيستم دو فان اي سيستم دو ساسيتي في الدماغ ديالو. كاين واحد البوطونه تتقول لي راه فيك الجوع، بوطونه اخرى تتسدو تقول لي حبس صافي راك حبستي، الوغ حنا تنحطوا لي لاسيت وتنقول لي شوف خاصك تكمل هاد لاسيت هادي، اي سا سي ديجا تنوليو في لي تروبل دو كومبورتمون اليمونتير، تيولي فيه اما لا بوليمي، اما لانوركسي، اما البينج ايتين ديزوردر، المهم تيولي فيه بزاف لي تروبل دو كومبورتمون اليمونتير من هاد السلوكيات ديال الوالدين ديالو. دونك الا بغينا ولد ولا واحد الشخص صحي في مجتمع صحي خاصو ياكل مزيان من الصغر ديالو، ماشي حتى يقرب الامتحان غنعطيه الزبيب باسكو سا فا rien faire الزبيب، داكور. اي سي تري امبورطون يكون عنده دي باز سوليد، دي باز تاع الماكله سوليد، ياكل الخضر الفواكه يكونوا توجور بريزون. شتي هذوك لي سناك اللي مثلا تيحضر البلاكار وتيلقى لي بواط كلهم عامرين دي بسكوي، دي مثلا دي نوازغي ولا دي غاتو اكسيتيرا، نخلي هذاك البلاكار عامر بلي تخوي ساك، دي بوكو عامرين بلي تخوي ساك، عامرين بلي تخوي، وما نحرموش، ما نقولش ليه لا هدا نو بغا لو سناك ياخذ لو سناك، باسكو حتى هاد القمع اللي عندنا شويه في لي فامي بيتيتر ماروكان حتى هو تيربي فينا سلوكيات خايبه اللي تيخلينا اننا بحال نتلهفوا، بحال يكون عندنا انبيرسيون اليمونتير، ملي نحطوا قدام ان بلا صافي تنقولوا ننتقموا منه. اي نكونوا كذلك حتى في الديسكور ديالنا في لاطابل السي عبد الخالق نهضروا على بعض المكونات. البروتينات راه مهم لك اولدي تتبات تكبر وباش دير الميسكل وباش العضلات ديالك تقواو اكسيتيرا، راه مزيان لك ندخلوا الطفل ولا البنت ندخلوا على كويزين، ماشي عيب، خاصه هو كويزيني دي روبا، لان هذا الطفل ولا غادي يولي طالب وغادي يمشي على والديه. انا براسي مشيت على والدي ما لقيتش كيفاش نطيب، وليت نطيب البيض في السيمانه الاولى، اي سا سي فو غلط، لان on doit apprendre beaucoup de choses مع والدينا، on doit se préparer مع والدينا et pas نكونوا بوحدنا عاد on se prépare، لان ربما جافي لا شونس درت هاد لا سبيساليتي مي اون اوتر بيرسون نو. دونك باش نكونوا اصحاء ضروري تكون عندنا هاد لا كولتور في الدار ونربيوها في ولادنا ولو يكونوا صغار. شكرا استاذ عبد المجيد. الدكتوره مريم تكلمت انه التغذيه ثقافه وكذلك معامله، سي ان كومبورتمون، لان بحال مثلا راش تحتاج تلميذ البكالوريا ولا مجد واحد كلاس بريبا ايتترا،
وعرف لنا الاهميه ديال هذا الامتحان. وعاد قلت له خصك تاكل الكركاع، تاكل الاوميغا 3، تاكل البي 1 والبي 3 والسي 3، يعني بحال واحد الموتور، واحد الطوموبيل. الموتور مسكين غير كار يعني كله عنده 20 سنه هو كدير له غير يعني داك ليسونس ديال طرابان ولا ايتترا. وجبت في الامتحان عاد درت له واحد ليسونس اون فادير نورمال، وكتطلب منه باش يعطي بليس دو بيرفورمانس. تفضل سي عبد المجيد. شكرا دكتوره مريم. فعلا استطاعت الدكتوره مريم باش دير القاطره فوق السكه الحديديه اللي كتخدم الجسم والدماغ، وهي النوم والتغذيه السليمه. والمداخله ديالك وصلت لي لواحد الملاحظه اللي هي باش ختمتي، وانه فاقد الشيء لا يعطيه. ان في الاسره لم نصل بعد الى هذا الوعي الصحي وهذا الوعي التغذوي، فالتغذيه كتلعب واحد الدور مهم. وبالتالي اشرت المساله ديال منع الصغير وانت كتاكل، بحال ما كتدخن وكتقول لولدك ما تدخنش، غير مقبول. في نفس الوقت هذه المساله هي التربيه اللي كيخصنا نتربوا عليها، وانه مثلا في الدار كيمكن يكون عندنا واحد الانسان اللي كيدير ريجيم، مثلا ما ياكلش السكر، تيدير الانسولين، ما خصناش نجيبوا الحلويات قدامه. هذه التربيه هي اللي خصنا نغرسوها في وليداتنا، ثم نتحرم واحد العقليه ديال الولد خصو يبقى متفرغ غير للقرايه، البنت خصها تبقى متفرغ غير للقرايه وما كيدخلش الكوزينه كيف ما اشرتي. اذن هذه نصائح اللي هي مهمه. علاش الدري تيخص يفكر بانه راه غادي يمشي يكون بوحدو، الدري غتكون تمشي بوحدها، ولكن نكونوا عطيناها دوك الاسس اللي هي تربويه للتغذيه السليمه، باش ما نوصلوش لهذا المستوى ديال اللي لاحظنا مازال هو باقي الان، وربما شي قبيله، وان الاسر المغربيه تهتم بالتغذيه يوم الامتحان فقط. تزود الابن بالسكر، بالسكريات، اي بالزبيب، التمر والشريحه. عندي سؤال استاذه باش الى ممكن مرحبا. تفضل ممكن. بالنسبه للكاوكا واللوز والقرقاع، واش هادو كيأثروا على الكوليسترول بالنسبه للطالب او غير الطالب؟ وي ايفيكتيفمون تيقدروا ياثروا، ولكن مثلا نقول لكم يعني الماكله تاع لي فروي سيك خاصها تكون يعني واحد القدر معين. من طبيعه الحال الاكل المفرط في لي فروي سيك تيطلع لو تو دو كوليسترول، سا سي سور اي سيرتان. داكور، دونك هنا مثلا نهضر على حفينه صغيره، يعني 7 اللوزات 7 القرقاعات با بلوس. داكور، ما تنهضرش على رابعه تاع اللوز ولا رابعه تاع القرقاع، ثاني تنوليو في ليكزاجيراسيون، تنوليو في لو تو دو كوليسترول طالع. نو بيان سور سي عبد المجيد، مهم جدا اننا ناكلوا واحد الكميه معقوله. شكرا برافو عليك. استاذه. معنا الاستاذه اسماء غزواني اللي موجوده معنا، وكتطلب اولا كتشكرك. ميرسي بوكو pour ces informations très importantes, j'ai appris beaucoup de choses. J'ai une petite question. Est-ce qu'on peut prendre un complément alimentaire à base de magnésium durant la période des examens pour augmenter la concentration? C'est une très bonne question. Alors, le magnésium, bon, لأنه تعطي واحد الراحة للدماغ ديالنا والمسكل ديالنا اكسيتيرا، دونك سي امبورطون بور جيري حتى لو ستريس. داكور، ولكن كاين موليكول دو مغنيسيوم، باسكو دابا اللي تلقاو في لا فارماسي تلقاو المغنيسيوم ماران اوكسيد دو مغنيسيوم، واغلبيه تياخذ هاد لي دو موليكول، هاد دو برينسيپ اكتيف. دونك الا بغينا اون بون موليكول ديال المغنيسيوم، سورتو ملي تنكونوا في واحد الارهاق، واحد التعب شديد، او لا في واحد لا شارج دو طرافاي كثيره، ناخذ لا سيترات دو مغنيسيوم. سي لا موليكول لا بلوز ابسوربي بارابور لو كور ديالنا اي لا بلوز اسيميلي. دونك اوكسيد دو مغنيسيوم باي باي، المغنيسيوم ماران ما عنده حتى شي فائده، تنكب الماء في الرمله. داكور، تري بيان، اكسلون. شكرا جزيلا الدكتوره مريم، اللي كنشكرك جزيل الشكر. لان واحد المعلومات وتوضيحات كثيره اللي عطيتها بالنسبه للتغذيه، وهذاك تكميل على يعني الويبينار، الندوات اللي شفناها من قبل، انه خص تكون كما قلتي. قول لي واش كتاكل، نقول لك كي داير صحتك. اكيد يعني كنشكر. هنا كوم الى دي سي محمد السعيدي، on invite à tous ceux qui n'ont pas pu suivre ce webinaire, qui l'ont été enregistré. J'ai mis sur le lien du webinaire. Inch'Allah, juste après le lien YouTube. C'est très très important. Doctora Mariama, pour résumer sur l'alimentation, elle permet d'abord d'apporter des vitamines. On a parlé des vitamines sur lesquelles a insisté B1, B3, la vitamine C
l'oméga 3. Et là, au final, la citrate du magnésium, voilà, comme complément alimentaire, et l'insister sur l'alimentation qui est la base, qui peut apporter les vitamines et minéraux, et quels sont les nutriments indispensables au bon fonctionnement du cerveau, aussi pas que le cerveau, et en période de révision des examens. Donc, il faut associer, en résumé, l'alimentation équilibrée avec une hygiène de vie et travail régulier. Tout ça, ça permet sans aucun doute de passer le cap de brio. Et on évite bien sûr les aliments et boissons contenant des caféines, café, thé, chocolat, cola, etc. parce qu'ils excitent, mais voilà, ne réduisent pas, comme il a dit, les causes de la fatigue, parce que تكلمنا عن l'excès مزيان الكافي ولكن l'excès du café et du thé réduit premièrement l'absorption du fer. كذلك les boissons énergétiques, les aliments épicés et gras, parce que la digestion des gras, comme تكلمت عليها déjà la dernière fois, est très complexe et lente, ce qui demande bien sûr تكلموا عليه كل الدكاتره سواء الدكتور عماد ولا الدكتور حسن يونس ولا الدكتوره مها, ça demande un surplus d'efforts, et bien sûr notre corps dans ce cas quand il y a un effort il risque de provoquer un coup de barre de fatigue en plein milieu de l'examen. تكلمنا كذلك على الgrignotage à éviter notamment les gâteaux, les sucreries, parce que ça fait varier malheureusement brutalement la glycémie ديال الجسم ديال الانسان, et كيعطي نقولوا trop de fatigue, et bien sûr فاش كلمت ولكن المقابل en cas d'appétence marqué انا نمشيو عند le sucré par le sucre, pardon, sur des fruits très mûrs. Éviter aussi d'avoir l'estomac vide. Il faut avoir les 3 repas, notamment le petit déjeuner, très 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 important, le petit déjeuner. Le soir, il faut manger très léger. Là, parce que le cerveau, il a besoin de carburant. Et le carburant, l'énergie, l'alimentation. Et aussi éviter le plus possible, malheureusement les étudiants, surtout les étudiants, سواء كان داخل المغرب ولا هنا في اوروبا اللي عايشين بوحدهم, voilà, il faut éviter les produits industriels parce qu'ils sont appauvris en vitamines et en minéraux. علاش هذا كنتكلم عليه هنا, tout est lié à la fabrication pour ne pas faire de la publicité. Il faut regarder quelques des surgelés, نشوفوا الا كان فيهم des colorants, des rajouts, il faut les éviter. Ou كذلك elle a insisté sur les produits industriels mais riches en vitamines, en minéraux. Voilà, les fast-food, tout ce qui est aussi le régime, les pizzas, etc., les grignotages intempestifs, et aussi les sauces, parce que les sauces les riches en oméga 6, voilà. Et هذا كله, je pense, oui, كذلك في التغذية ديالنا انها كاين الgraisse saturée qui occupe la première place sur la liste malheureusement des ennemis ديال le cerveau, et on les trouve surtout les beurres, la crème, charcuterie, etc. خص يكون plus de poisson, خص يكون مثلا protéines, voilà, تكون واحد مرة مثلا viande roux, simana, ken volaille, ken le poisson. Et donc, pour tout ça, et ce qu'elle a dit,
l'important pour réussir ces examens. Alors, ما خاصش une bonne révision, ولكن كما قلت, il faut bien manger et ceci est très très important. J'espère que vous allez suivre le conseil du docteur مريم الوهلي qui est spécialisée en nutrition, اللي ما بخلتش علينا بهذه النصائح القيمة. نطلب الله سبحانه وتعالى يجعلها في الميزان الحسنة ديالها. واكيد هاد les conseils, si vous les prenez au sérieux, ils vont vous aider à mieux mémoriser et à mieux vous concentrer, Inch'Allah, à réussir et à être au top le jour J. ونخليك الكلمة الختامية الدكتورة مريم الوهلي. Alors شكرا بزاف لان نتوما صراحه اللي تديروا لو شوا ديال لي سوجي وانا عارفه بان دابا بزاف الناس مقبلين على الامتحانات اختاريتو زعما هاد الفتره زوينه بزاف اننا نتكلموا على هذا الموضوع وحتى مواضيع اخرى كانت زوينه وقيمه من ناحيه يعني المعلومات ديالها وان كل مره تنكون معكم تنحس براسي راني مع خوتي مع عائلتي اكسيتيرا دونك تنحس براسي اليز. تنشكركم تنشكر المجهودات ديالكم اللي تديروها وراء الخفاء وفوالا باش الانجاح هذا الويبينار. تبارك الله عليكم. الله يحفظك. انت بنت يعني بنت هاد الدار بنت هاد يعني هاد من بين الحكماء وكذلك مرحبا بك في اي وقت وكل n'importe quel sujet on est preneur. كنتمناو لك ليك ولكل المستمعين الكرام عواش مبروكه. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. وكذلك عيد مبارك سعيد. والطلبه كذلك on vous souhaite une très bonne révision et aussi bon vent كما كنقولوا هنا باللغه الفرنسيه بالزعما ديالكم. تقبل الله صيامكم وطاعتكم وموعدين عن قريب ان شاء الله مع الدكتوره معها الدكتوره مريم. والدكتوره مريم هذه المره هي اللي غادي تقترح لنا ان شاء الله الموضوع ان شاء الله. ومساء الخير وان شاء الله الملاقاه عن قريب ان شاء الله. ان شاء الله. السلام عليكم. تبقوا على خير. السلام عليكم.